مسا الخير عليكم mes chéries d'amour، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، وان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم en très bonne santé. Alors mes chéries، قبل ما نبداو la routine تاع اليوم، حبيت نشكركم بالبزاف على les commentaires اللي كنتو خليتوهم لي في la vidéo تاع ال retour تاعي. واش نقول لكم، merci beaucoup، ربي يحفظكم ويعطيكم كامل واش راكم متمنيين. Donc نبداو الروتين على بركة الله. الا هنا حبيت نشارك معكم les préparatifs اللي رانا نديرو فيهم هاد الايامات، vu que كلش راهو رخيص، تشينا راهي رخيصة وقتها، surtout تاع العصير، les fraises، الثوم، يعني اللي تحب تخبي كش حاجة c'est le moment، هذا هو. Surtout اذا كانت عندك بلاصة وين تحطي، اذا كان عندك congélateur، هيا ديري القلب واتكلي على ربي. Vraiment هاد الحاجات كامل اللي نخبيوهم في هاد الوقت رانا رايحين نلقاوهم. هذه هي. الا هنا كنت عصرت تشينا هكذايا، عصرتها درتها في قرعه en plastique كيما راكم تشوفوا. انا نديرها pure، كي نديرها للتخبيه نخليها 100% pure هكذا، باش après كي نجبدو et tout نقدر نخلط لها شوية ما. Par contre كي نخبيها non. الا هنايا درت في القرع، قرعه تاع سعيده، قرعه تاع غازوز، اللي كاين واش لقيت قدامي درت فيه. هذه هي. مالفا ندير في les boîtes et tout، mais bon ما يساعدونيش، يعني واش راح ما يكفي كفاية. Voilà، الا هنا كنت غسلت كامل ال congélateur و بارطاجيت معاكم واش درت فيه et tout. الا هنا كاين تشينا normale اللي كنا عصرناها كيف كيف، وعندنا تشينا sanguine الحمراء، انا نموت عليها surtout في ال jus. وكان هنايا تاني درت في des sachets vu que القرع ما كفاونيش et tout. هنا كنت كونجليت الثوم، اذا راكو حابين نبارطاجي معاكم الطريقة اللي نخبي فيها الثوم de A à Z نبارطاجي معاكم. على كل حال هنا خبيتو به بقشورو، وباذن الله راني راح نبارطاجي معاكم une autre vidéo ونقول لكم كيفاش كي زعما كي نحب نستعملو et tout كيفاش نستعملو. الا هنا شوية تاع les fraises. على كل حال هنا نقيتو و genre حطيت تشينا هي الاولى لتحت كامل باش نحط d'autres choses من الفوقه، vu que يعني هذيك تشينا ما حاش نشربوها دوكا. Bref، الا هنا رانا رايحين نديرو كيف كيف un roulé ب les fraises. راكو على بالكم وقت les fraises et tout، donc قلت نبروفيتي l'occasion. هنا في récipient نديرو خمسة حبيبات تاع ولاد الدجاج، رشه ملح bien sûr. هنا عندنا 5 مغارف سكر، حبيت ندير معاكم بالمغرف هكذا باش même اللي ما عندهاش ميزان et tout تجيها سهلة. Alors mes chéries، هاد la recette سهلة ماهله وتنجح لك من la première fois. Donc طلعنا شوية هذاك البيض والسكر، من بعد bien sûr ما نساوش la vanille، vanille en poudre ولا vanille liquide كيما عندك وانتي واش تحبي. نطلعوا هذيك البيض مع السكر حتى يولوا هكذا، حتى كي نرفدوا بال batteur et tout تقعد هذيك من الفوقه، عرفوا باللي c'est bon راهي واجدة. الا هنا عندنا 5 مغارف زيت و5 مغارف ماء، انا خلطتهم كيف كيف ونقعد نزيد بالعقل كيما راكم تشوفوا، نقعدوا نزيدوا بالعقل هكا باش هذاك le mélange ما يهبطلناش. هنا واش عندي؟ عندي 5 مغارف تاع la farine. Bien sûr la farine نصفيوها من قبل، نسيروها هكا باش ما يجوناش les grumeaux après في la pâte تاعنا، و8 غرامات تاع la levure chimique. هذه هي la recette تاع ال roulé تاعنا، يعني ساهله مهله. بالنسبة la farine et tout نقعدو نزيدو غير بالعقل، وكانا كي نكونوا ندخلو فيها ندخلوها غير بالعقل باش le mélange تاعنا ما يهبطناش. هنا من بعد ما دخلنا هذيك la farine très bien، انا استعملت le plateau تاع ال four كيما راكم تشوفوا هذاك الكبير، parce que درت 5 حبات بيض، تسمى هذاك le roulé راهو رايح يجينا كبير الله يبارك. من بعد نسيو نسقموه كامل هكذا كيما راكم تشوفوا بلا عقل، واذا راكم تشوفوا هذيك la pâte ما هبطتناش، قاعدة طالعه وخفيفة. Voilà، نضربوها هكا سنيوه خطره زوج فوق le plan de travail باش تجينا كامل كيف كيف، ونديروها في le four طيب 10 minutes c'est tout. من بعد ما طيب لنا نخرجوها هكذايا. ونديرو من الفوق sucre glace بهذه الطريقه. Bien sûr نسيي كامل نحي les côtés اللي راهم لاصقين هكذا، باش كي نقلب ال roulé تاعنا genre يتنحى لي تمتم بالموس بعقلك. Voilà، من بعد نجيب un papier cuisson ونقلبها. كي نقلبها نحو هذاك le papier cuisson. على كل حال انا le four تاعي فيه problème، toujours يدير لي هكذايا، يخلي لي هذيك la démarcation في الوسط. الله غالب، اذا خبز يطيب لي في الوسط في les côtés شوية شويه، اذا زعما موسكوتشو كيف كيف، هذه هي بيتزا يطيب لي بزاف في الوسط، على بها راكو تشوفوها حمارت لي في الوسط، mais bon ماشي كامل problème. من بعد ما نحو هذاك papier cuisson نسيسوها غير بالعقل، نكرطو هذيك اللي من الفوق حموريه. على كل حال ما تحرقليش parce que عسيتو. Voilà، واللي طاب لها هاد ال roulé les côtés تاعو شافتهم يابسين هكذا باش كي تجي راح تروليه ما يتكسرلاش. Les côtés. Alors لهنا من بعد ما نحينا هذيك الحموريه نروليوه غير بالعقل. Voilà، انا حبيت الطول تاعو يجيني على حساب le papier cuisson، donc نحيت هذيك الزياده. كيما راكو تشوفوا ال roulé تاعنا جا خفيف خفيف خفيف، ما عندي ما نقول فيه، والبنه ما نحكيش. هنا نجيب هكذا torchon يكون كبير نغطيه. بالنسبة la chantilly انا هنايا درت 100 غرام. Voilà، 100 غرام تكفي بزيادة كامل. نطلعها très bien مع الحليب يكون بارد. من بعد هذاك ال roulé ارتاحيتو. على كل حال ما خليتوش يرتاح بزاف vu que كنت حابه، يعني درتو هكا ليه ليه هكذاك واحد الساعة ولا درت la garniture. هنا نجيبو هذيك la chantilly، bien sûr نديرو شوية لداخل وشوية برا. نيتالي très bien هذيك la chantilly ب spatule. La garniture انتي واش راكي حابه. انا vu que وقت ال fraises وال fraises راهو رخيص وبكثرايتو، قلت نديرو ب les fraises، و les fraises درتو frais، يعني ما طيبتو ما والو. هذه هي كيما راكو تشوفوا، نسي ندير كامل في les côtés. Voilà، من بعد نحكمو هادوك les fraises، قطعتهم هكذا des petits morceaux، نحطو هكذا شوية من شوية من شوية من باش كي نقسمو هيتو نلقاو une généreuse quantité تاع les fraises. هنا في ال début هدايا سيت نحيت même côté الاخر، نحيت باش يجيني كامل كيف كيف، يعني يجي الشكل تاعو متناسق. Et après نقعد نرولي غير بالعقل. Voilà، كيما شفتو هذاك ال roulé ما يتكسر ما والو، جا كيما يحب الخاطر. Voilà، من بعد ما روليتو نحطو directement في le plateau اللي راني رايحة نقدم فيه، هكذا باش من بعد ما ندير له la chantilly et tout ما نقعدش ندني فيه. هنا pour la décoration نديرو هذيك la chantilly، وانا حبيت une décoration تكون simple، voilà، و simple وشابه. هذه هي، شوفوا الله يبارك، la chantilly 100 غرام ودارت لنا ما شاء الله une généreuse هكذايا quantité تاع la chantilly من الفوقه. Voilà، نيتالي كامل هذيك la chantilly ب la spatule، نسيي نسقمها. La décoration انا حبيتها تكون simple، غير هكذا بانوا كخطوط هكذا فين. من بعد حطيت هكا des fraises من الفوقه وقطعت هكا des petits morceaux، درتهم من ومن باش تزيد تجي شابه خير وخير. وباش نقول لكم اللي مالفة تسيي roulé وما ينجحلهاش، اللي مالفة تسيي roulé وما تجيهاش bien، ما عليك غير بهاد la recette. Voilà، شوفي خفيف بنين، الريحة تاعو grave شابه، ما عندي ما نقول فيه، vraiment خير من تاع برا والله العظيم يا البنات. غير سيوه وما راكوش راح تندموا، surtout surtout مادام ال fraise راهو بكثره، يعني ما تكسريش كامل راسك. دوكا تقدروا تخلوه يبرد، voilà، باش كي تقدموه يقعد شاد روحو et tout، ولا حبيتو تقدموه تنتم كان تقدروا. Voilà، قسمت معاكم un morceau. الله الله، واش نقول لكم، شوفوا les fraises كيف جاو من الداخل، الله يبارك، يشهي، شهيتكم كامل في الجنه. وهذه هي la recette تاعنا تاع نهار اليوم. و bien sûr la routine تاعنا مازال ما تخلصتش. من بعد ما كملت et tout رحت عند اختي زهره، رحت نطلع عليها، توحشت اميره، قلت اليوم لازم نروح نشوفها. donc voilà، رفدت روحي ورحت. هذه هي. وجيت حنقول لكم ماذا بكم تخلوا لي des commentaires لتحت concernant la recette تاع نهار اليوم، واش راكو حابين plus tard. على كل حال من les commentaires تاع la vidéo اللي فاتت ديت une idée وراني موجدت لكم منيو كيما يحب خاطركم. alors لهنا من بعد ما وصلت عند اختي دارت لي قهوه، والله الله كيما راكو تشوفوا، قهوة حليب. هذه هي. يعني رحت مع العشيه، ما قعدتش، رحت وعاودت وليت للدار. لهنا شربنا قهوة حليب، كنت جبت معايا هكا des gâteaux. وهنا كي كنت وليت للدار جبت معايا des crêpes يشهو، شهاوني malgré que je suis pas trop sucrée، mais bon جا هكذا في بالي قلت ناكل. alors mes chéries، وصلنا la fin تاع la vidéo تاعنا اليوم. تهلاو لي بزاف في روحتيكم، نحبكم ونموت عليكم. bisous، bye.